ما كنت تدري ما الكتاب ولا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط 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 الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء
صراط الله صراط الله صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض صراط